ددی سید سابق استاد محترم جناب قاری طاهر الله صاحب درخواست کو شهاغي راشي شهاغي اولي بابرکت آغاز اللہ وتعالی شان کرام محترم قاری طاهر الله صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من وكان الله غفورا رحيما. لئن ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى فلا يؤذين
الله
ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد ولم يكن له كفوا أحد. لا ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله